ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشركوا بالله وإن قتلتم أو غرقتم أو صلبتم. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، خصوصا على أولهم وأتقاهم بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالحق والصدق والصواب الشهيد في المحراب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع العلم والحلم والحياء والعرفان جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مظهر العجائب والغرائب أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى الأمير الشهير والكاتب الوحي بالحق والإيقان سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه، وعلى جميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، خصوصا السيدة خديجة والسيدة عائشة والسيدة حفصة والسيدة سوداء والسيدة جويرية والسيدة ماريا القبطية والسيدة ميمونة والسيدة أم حبيبة والسيدة أم سلمى والسيدة زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنهن وسلام الله تعالى عليهن، وعلى جميع بنات الطيبات الطاهرات السيدة زينب والسيدة رقية والسيدة أم كلثوم والسيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن، وعلى جميع أسباط من أسباط النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا علي وسيدنا عبد الله سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وعلى جميع أتباعه وعلى جميع أحبابه وعلى جميع أحبابه أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واجعلنا منهم، واخذل من خذل وخالف وعاد دين محمد صلى الله عليه وسلم فلا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الجبار يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأعلى وأعز وأجل وأتم وأكبر.